سلام البنات، نتمنى ان شاء الله كاع تكونوا بخير في صحة جيدة. نتوما تشاهدوا في هذا الفيديو كالعادة. قبل ما نبداو ما ننساوش الصلاة والسلام على رسول الله. كما عودتكم دائما ندخلكم بحكمه يتفيدكم ان شاء الله. الحكمة اليوم تقول: سيضع الله الجبر على قلبك، سينسيك كل ما اصابك من حزن، وسيجعلك سعيدا امام من راى يوما حزنك. عليك ان تؤمن برحمة الله بك بدون ادنى يأس. دائما يا البنات خلوا تاكل تحكم على ربي، يعني توكلوا على ربي في اي حاجة، لا بغات كبيرة ولا صغيرة، يعني اي حاجة ديروا تحكم على ربي. و surtout يعني surtout يكون ايمان تاعكم ربي قوي بزاف، وانتين يعني وحتى حاجة يعني حتى حاجة ما غادي تكمل يعني بلا ربي، حتى حاجة ما غادي نديروها يعني بلا ما نتوكلوا على ربي. دائما قلت لكم تخلوا يعني الايمان تاعكم قوي بربي بزاف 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 بزاف. قلت لكم اي حاجة كبيرة ولا صغيرة. وليكم تاني وحشة كبيرة يا البنات. واليوم تاني بغيت، اليوم خرجت بغيت فاجئ يعني شوية، وثاني كان عجبني هاد الحال، هاد البازار تاع المواعين كما كتشوفوه داير solde. قلت نديكم معايا تحوسوا، ثاني نوريكم يعني les prix اللي راه دايرهم. راه داير solde يعني اسعار خيالية وبزاف يعني شابين بمناسبة العام الجديد. ان شاء الله يدخل علينا وعليكم بالصحة والهنا. كما كتشوفوا هنايا ثاني الكيسان كما تشوفوا يعني كاع الانواع داير 6 ب 20 mille. قلت لكم بزاف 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 صوالح شابين. نسيت يعني نقرب لكم les prix باش تشوفوا ال solde اللي راه دايرة. كما كتشوفوا هاد الطبسي كان 260 راه 200. قلت لكم اسعار خيالية. هاد ال service ثاني تاع ليموناد ثاني كان 280 راه ثاني 200. راكم تشوفوا ثاني هاد الكيسان 12 pièces كما كتشوفوا كانت 160 ردها 80. يعني بزاف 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 صوالح يعني كانوا في prix وردهم في prix ثاني رخيص بزاف. داير ثاني même les électroménagers ثاني بزاف شابين ورخاص ثاني حاجة مليحة. قلت لكم même داير les électroménagers ثاني دايرهم يعني حاجة شابه مليحة، ودايرهم ثاني اسعار خيالية. راك تشوفوا يعني المواعين بزاف شابين، les services، الطباصه، les soupières، بزاف يعني حاجة بزاف صوالح شابين. شوفوا ثاني هاد البراد شحال شباب 150. بمناسبة قلت لكم عام جديد دار هذا ال solde. راكم تشوفوا قلت ماذا بيا يعني ندي خواتاتي معايا حوصو ثاني نوريكم les prix اللي راه دايرهم. باهي حنا كاع نسا يعني كاع معظم النسا يعني يبغوا هاد الصوالح تاع المواعين، يعني اذا كانت حاجة يعني رخيصة كانت في خاطرك لقيتيها رخيصة يعني ماذا بيك تشريها، ما تخلي حتى حاجة في خاطرك. راك تشوف ثاني هاد ال soupière بزاف شابه 150. قلتلكم بزاف بزاف صوالح يعني برك ما كفاينيش الوقت، عطيتكم برك يعني مقتطفات. ونوريكم ثاني البازار قلت لكم راه داير ال solde. راك تشوفوا ثاني هنا les services يعني من الغرفيه حتى للطبسي الكبير ولا حتى يعني الزلافه اللي نحطوا فيها الطعام. داير ثاني les prix شابين. راكم تشوفوا même ب les couleurs داير blanc noir. راكم تشوفوا ثاني هاد ال service بزاف شباب اللي فيه هاد les reflets. كاين هاد la couleur rouge، كاين هاد la couleur jaune و la couleur noire، يعني اي couleur تعجبك تديها. هذا هو راكم تشوفوا هاد la couleur jaune، وكاين هذيك la couleur يعني اللي فيها les reflets noirs، وهذا ثاني les reflets rouge. قلت لكم يعني من الغرافه حتى الطباسه ovale، الطباسه الكبار تاعهم ovale. راكم تشوفوا بزاف يعني service، وكل واحد style تاعه وكل واحد la couleur تاعه. راكم تشوفوا يعني بزاف شابين. راكم تشوفوا كيما هذاك service blanc داير هذوك الطباسه الصغار deux pièces دايرهم 25. عجبوني بزاف، même prix تاعهم يعني يناسب يعني اي وحده. يعني كاع هذا الشهر تاع ديسمبر راه داير ال solde، قلت لكم العام الجديد. كما تشوفوا هادو ثاني ال service تاع الليمونات، راكم تشوفوا هادو ثلاثة ب100، معناتها هاد ال rouge وال orange وال vert ثلاثة ب100. يعني اللي عندها يعني سكنه جديدة ولا يعني تبغي تعمر دارها، يعني profitez مادام هاد les prix بزاف شابين. قلت لكم هذاك ال service ثلاثة ب100. راكم تشوفوا هنا ثاني service تاع القهوة بزاف شابين، فناجيل ب les sous-tasses تاعهم ثاني راكم تشوفوا يعني كاع الانواع. يعجبني بزاف، داير قلت لكم اسعار خيالية تناسب يعني اي وحده. قلت لكم même صوالح électroménager ثاني دايرهم ال solde. راكم تشوفوا ثاني هاد ال service، راكم تشوفوا هنا داير 320 رده 200. هاد ال service تاع القهوة راكم تشوفوا فيه les couleurs، كان دايرة 320 رده 200. يعني سيت نقرب لكم les prix باش تشوفوا يعني باش تعرفوا ثاني ال prix. هادو هما صوالح électroménager. راكم تشوفوا هنا هاد ال mixeur كان 240 رده solde دايرة 200. ال panineuse راكم تشوفوا يعني بزاف صوالح، ال hachoir. ال hachoir ثاني كيما تشوفوا كاع الانواع. ال batteur ثاني هاد ال hachoir راكم تشوفوا راه دايرة، كان دايرة 350 رده 280. قلتلكم بزاف صوالح، يعني بزاف صوالح شابين، même ال séchoir كما تشوفوا. même ال séchoir عفوا السيشوار كان دايرة 165 رده 100,000، يعني 165 رده 100. ثاني هاد les chopes 20000 ردهم 15000. يعني اي حاجة تلقوا داير فيها ال solde. كما تشوفوا ثاني هاد ال service 5 pièces 55. قلت لكم يعني اكثرية اللي دايرة دارها جديدة وتبغي ثاني تعمر دارها، يعني قلت لكم profitez يا البنات اللي عندها باش تعمر دارها، profitez تشري يعني من دروك، راه داير اسعار خيالية. وعندها قالي عندي délai تاع يومين، معناتها يومين ويحبس ال solde. برك قلت لكم من عام جديد دار ال solde وقالي عندي délai تاع يومين ويحبس ال solde، معناتها profitez يعني من دروك شرو هاد الصوالح. même هاد les plats كيما تشوفوا بال doré وال argent هادو كاع شابين. اكثرية حنا نسا يعني نبغوا هاد الحطه ونبغوا، ما كانش فينا يعني ما تبغيش الحطه، ما تبغيش يعني كان تبغي كلشي تحطه argent، كان ثاني تبغي كلشي تحطه doré. لا غالب، يعني اي ما عندها نقطة الضعف تاعها المواعين. واحدة منهم تشوفوا انا راني نقرب لكم في les prix، يعني راني سيي نقرب لكم في les prix، برك كان عندها شوية الغاشي يعني، وسيت باش من راكم تعرفوا باش يعني ما نبينش، يعني كاين الناس اللي ما تبغيش تبان. قلت لكم كانوا عندها الغاشي وسيت يعني برك نصوركم مقتطفات ونوريكم les prix. ثاني كنتو تشوفوا les thermos، les thermos ثاني كاع الانواع وكاع les styles، يعني اللي يبغيها لخاطرك تلقيها. كيما تشوف ثاني هادو 3 pièces 50، porte-cuillères، porte-serviettes والسكريه، 3 pièces 50. عجبني بزاف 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 هاد البازار، يعني قلت لكم داير اسعار خيالية بزاف. تشوفوا ثاني les moules تاع les gratins، السكريات هنا ثاني كاع الانواع. 30000، 35، 25، يعني كل وحده والسومه تاعها. ثاني هذوك الكاسرونات يعني من الكبيرة حتى للصغيره، 3 pièces ب 60000. تشوفوا ثاني هذا تاع هاد service 26 pièces ب 200000. كما شفتوا ثاني هذوك الكيسان يعني transparents، هادو الطوال كان داير يعني الواحد، يعني الصغير فيهم كان يدير 15000 والكبير كان يدير 20000. ردهم كاع كيما نديرو، يعني ردهم كاع من الكبير للصغير 10000 برك، يعني 10000 الواحد 10000. قلت لكم اسعار خيالية بزاف، نتمنى يعني نكون فدتكم بهاد التحويسه. قلت لكم منها ديتكم معايا تحوسوا، منها ثاني بغيت نوري خواتاتي كاينه بزاف. قلت لكم النساء اللي يبغوا المواعين، المهم يعني اللي دايرة قلت لكم تبغي تعمر دارها ودايره دارها جديدة، يعني ت profiter مادام l'occasion. هنا ثاني قلت لكم الترمويات كاين قلت لكم كاع الانواع وكاع les styles يعني اللي تبغوهم، حتى البريري دايرهم صور. طابليات ثاني هنا كما تشوفوا وحده يعني ب 30000. تشوفوا يعني ثاني الترمويات كانوا يعني زوج، يعني وحده كبيرة وحده صغيرة ب 450، ردهم برك 400. هنا ثاني هاد البراد ثاني كان 160 رداه 100. قلت لكم كاين كاع الانواع وكاع les styles يعني اللي يعجبك. ثاني هادو راكم تشوفوا هادو زوج يعني تاع حطه تاع الهمه كانوا 570 ردهم 500. les cendriers طابليات تاع كوزينه، les plats، بزاف صوالح. même هاد الحاجات يعني هاد الصغيرين، مغارف، فراشيط، انا قلت لكم كلشي رده يعني بطول. هاد المقالي تاني كتشوفوا 150 ردهم 100. وتيفاك profitez يعني مادام l'occasion. ثاني ال fourchette يعني المغارف 6 ب عفوا 10,000. وهنا ثاني بغيت نوريكم هذا يعني en face ليه، ثاني جايب هاد les accessoires تاع البنات، وجايب كراطيب سيكان les pochettes، يعني بزاف صوالح. ثاني عجبني قلت ثاني نشاركها معاكم. هذا برك en face ليه، البنات اللي يسكنوا في سعيدة يعرفوني يعني وين راني يعني نهضر، يعني البلاصة اللي نهضر عليها. تشوفوا يعني ثاني هذا داير عجبني بزاف، جاي ثاني صوالح بزاف شابين ورخاص برك، يعني ماش داير les prix، ويعني وقال لي كيما تعرفوا يعني بزاف صوالح ما غاديش يعني نحسب كل حاجة يعني ال prix تاعها. المهم يعني قلت لكم جايب les prix بزاف شابين، داير ثاني هو les prix ثاني بزاف شابين. نشوفوا هنا ثاني المواضر يعني تاع البنات، سكان les pochettes. ثاني هاد الحلم ثاني بزاف عجبني، وقلت ثاني نصورها لخواتاتي ونوريكم ثاني البنات اللي يبغوا يشرو هاد الصوالح. كاين بزاف اللي يبغوا هاد les pochettes، يبغوا les accessoires. تشوفوا ثاني قلت لكم les pochettes ساكن كراطيب، يعني كلشي دايرة ثاني هو باسعار خيالية، وثاني يعني ال prix ثاني يعني يناسب اي وحده. تشوفوا ثاني les pochettes تاع البنات. même جايب هاد الصوالح تاع les cadeaux، جايب les parfums، جايب هاد النونوسات هادو ولاد الشابين، يعني اللي يبغي يدير cadeau بمناسبة العام الجديد. تشوف ثاني les pochettes هنا غير 75، راكم تشوفوا بزاف شابين، تكون غير 75,000. كما تشوفوا ثاني هاد ال cache-nez تاع الفيل بال bonnet تاعه للبنات يعني الصغارات مع اللي راه البرد، برك ب 150 تاع الفيل بزاف شباب يعني ويدفي. كاين في blanc la couleur blanc، قلت لكم ثاني الاكسسوارات كما تشوفوا les bagues. بزاف شابين هاد les bagues ثاني كيما كتشوفوا برك ب 15,000. les bracelets ثاني هادوك اللي وريتهم لكم من قبل ب 40,000. قلت لكم على بالي كاين البنات بزاف اللي يبغوا هاد الاكسسوارات. même جايب هاد الورد قلت لكم النونوسات، هاد الصوالح يعني تاع les cadeaux اللي يبغي يدير ال cadeau لمناسبة العام الجديد. شوفوا هنا ثاني قلت لكم هاد الصوالح تاع les cadeaux. شوفوا هنا النونوسات، الورد، بزاف صوالح، les parfums. قلت لكم ثاني les prix بزاف شابين اللي يبغي يدير les cadeaux. Les parfums ثاني كاع الانواع. راكم تشوفوا يعني بزاف صوالح هادو كاع يعني شابين اللي يبغي يعني يدير ال cadeau. تشوفوا هنا يعني سيد باش نقرب لكم. يعني اي واحد يبغي يتفكر خوه بهاد الحاجة، يعني حاجة مليحة يعني اللي فرحه بها وتقعد la souvenir يعني العام الجديد اللي ان شاء الله قلت لكم يدخل علينا وعليكم بالصحة والهنا وعلى جميع امه محمد عليه افضل الصلاة والسلام. يعني سيت خواتاتي نوريكم مقتطفات، وسيت تاني نوريكم يعني الحاجة اللي تعجبني نوريها لخواتاتي ونشاركها معاهم. نتمنى ان شاء الله الفيديو تاع نهار اليوم تكون عجبتكم، ونتمنى ان شاء الله تاني نكون فدتكم يعني بهاد التحويصه، وربي يدوم هناكم ان شاء الله. والى الملتقى ان شاء الله، سلام.